حمدا لمن فقه عباده الدين، وسلاما على من هدى الخلق إلى التوحيد واليقين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الأول من مقدمة رد المحتار على الدر المختار يحتوي على 3 أمور. الأول المقدمة، الثاني محتويات مقدمة العلم، والثالث وجه بيان الأمور المذكورة. قد ذكر بقوله: حق على من حاول علما أن يتصوره بحده أو رسمه وموضوعه وغايته واستمداده إلى الأخير. فالأمر الأول من درسنا اليوم المقدمة. يعلم أن المقدمة على قسمين: مقدمة الكتاب ومقدمة العلم. فمقدمة الكتاب يحتوي على معلومات تتعلق بالمؤلف، بالمصنف، بالكتاب، وبأسلوب المؤلف ومصنفه، وبتوضيح عبارة ما، وإلى ما ذلك. وكذلك وجه تسمية الكتاب وسبب تأليفه وحاجة الناس إلى كتابه أو إلى هذا الموضوع. وأما مقدمة العلم فهي تحتوي على أمور عديدة، وها نحن نذكرها في الأمر الثاني. والأمر الثاني كما قلنا من درسنا اليوم هي الأمور التي تحتوي عليها مقدمة العلم، وهذا موضوعنا، وهذا هو المقصود، وهذا ما سندرسه، ألا وهي مقدمة علم الفقه. مقدمة علم الفقه. لكن قبل أن نشرع في مقدمة علم الفقه فنذكر لكم مقدمة العلم. كل مقدمة لأي علم كان يشتمل على عدة أمور، وهي مبادئ العلم، وقد عدوها إلى 10، ونظمها ابن ذكري في تحسين المقاصد فقال: فأول الأبواب في المبادئ، وتلك 10 على المراد: الحد والموضوع ثم الواضع، والاسم واستمداد حكم الشارع، تصور المسائل الفضيلة، ونسبة فائدة جليلة. يعني مقدمة العلم أي علم كان يشتمل على تعريف العلم وموضوعه وغايته واستمداده وواضعه واسمه وحكم الشارع فيه ومسائله وفضيلته ونسبته. وتلك 10 كاملة سنشرحها في درسنا الآتي إن شاء الله العزيز، بل في الدروس الآتية. هو الأمر الثالث الذي نريد أن نذكرها هنا هو وجه معرفة الأمور المذكورة. لماذا يجب على من يريد علما أن يعرف قبل الشروع في العلم مبادئ العلم المطلوب؟ طبعا ليكون شروعه على بصيرة، ليشرع على بصيرة. فالبصيرة تحصل
بمعرفة تعريف العلم وموضوعه وغايته واستمداده ووازعه واسمه وحكم الشارع فيه ومسائله وفضيلة والنسبة. لماذا؟ لأنه يسعى ويصرف وقته ويبذل جهوده في هذا العلم المطلوب، فينبغي له حفاظا على سعيه عن العبث، ألا يكون عمله وسعيه وبذل الجهود عبثا. واجب عليه أن يعرف مبادئ العلم المطلوب، العلم الذي يريد أن يخوض فيه ويستفيد منه. واجب على المريد، واجب على من يريد أن يعرف هذه الأمور العشرة. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.